Bonjour, on va continuer la série d'électricité des nationaux pour les sciences physiques. Aujourd'hui, on va traiter national 2011. Donc, on a l'électricité 4,5 points. Donc, la minuterie est utilisée pour contrôler la consommation d'énergie dans les immeubles. C'est un appareil qui permet d'éteindre automatiquement les lampes des escaliers et couloirs après une durée préalablement ajustable. مزيان مينوتري شنو هي مينوتري هي واحد بحال نقول واحد السيستم واحد السيركوي واحد السيستم تيتحكم لك في الشعله ديال لي لومب مثلا في العمارات اكسيتيرا تتبرك على الشعله ديال لي لومب تتشعل لك اللومب واحد لا دوغي ومن بعد تطفى اوتوماتيك بوحدها ولكن بعد ما تدوز واحد لا دوغي مزيان هنايا قال لك اون فيز ا ايتيدير لو برانسيپ دو فونكسيونمون دون مينوتري مثلا عندك هاد الشيما هادي سامبليفي لهاد المينوتري العادي دونك عندك جينيراتور ايديال دو طونسيون عندك واحد كونديكتور اوميك عندك واحد كوندونساتور عندك هنا واحد البوطون داخل وخارج بوطون وعندنا كومبوزون الكترونيك وعندنا لامب اللي غادي تشعل مزيان اذا غير خصك تاناليزي هاد السيركوي اللي عطيك هنا صافي دابا اون فوا لو بوطون ما باركينش عليه اون فوا لو بوطون في هاد البوزيسيون هادي اوفير صافي شنو تيوقع غادي يوقع لك لا شارج دو كوندونساتور ici بهذا الجينيراتور اللي عندك هنا ايديال دو طونسيون غادي يوقع لا شارج دو كوندونساتور و اون فوا يوقع لا شارج دو كوندونساتور غادي تكون عندك واحد لا فالور ديال الطونسيون اونتر لي بون ديالو يو سي و اون فوا تكون عندك اون فالور سيتادير ان لومب حتى هي غادي يكون عندها واحد الطونسيون اونتر لي بون ديالو سيتادير من هادشي كامل ان lorsqu'on fait la charge de condensateur تتكون لومب شاعله تشعل لك لومب صافي مزيان هاد الكومبوزونت الكترونيك شنو هو لو رول ديالها نورمالمون لو رول ديالها تيتحكم لك في لا دوغي دو الشعله ديال اللومب شحال غادي تشعل لك هاد اللومب واش 1 مينوت ولا 2 مينوت ولا 3 مينوت اكسيتيرا هاد الكومبوزون الكترونيك تيتحكم في داك لا دوغي مزيان دابا هنايا قلنا هاد البوطون هذا راه اوفير تيوقع على شارج الكوندونساتور اللومب تشعل الكومبوزونت الكترونيك الدور ديالها هو تحكم لك في لا دوغي ديال شحال غادي تشعل لك هاد اللومب سي كلير مزيان دابا اون فوا اون فيرم لو بوطون نبركو على هذا البوطون هذا اون فيرم هنا دونك ملي غادي نفيرميو هنايا شنو غادي يوقع الكوندونساتور غادي يكون الطونسيون اونتر لي بون ديالو هو الطونسيون اونتر لي بون ديال هذا لو فيل هذا وهذا لو فيل حنا تعرفوا الطونسيون اونتر لي بون ديال لو فيل شحال زيرو دونك الطونسيون اونتر لي بون ديال هذا غادي يولي زيرو سيتادير لوسكون فيرم هذا البوطون هذا شنو تيوقع للكوندونساتور تيديشارج اذا هذا البوطون ملي تيكون اوفير تيوقع على شارج الكوندونساتور البوله تتشعل ملي تنفيرميو هذا البوطون هذا تيوقع الديشارج الكوندونساتور تيولي الطونسيون اونتر لي بون دو كوندونساتور ايكال زيرو ولا كانت الطونسيون اونتر لي بون ديالو حتى زيرو اللومب تتكون مطفيه صافي وقلنا الكومبوزونت الكترونيك تتحكم لك في لا دوغي ديال الشعله ديال اللومب مزيان اذا هاد الاناليز ديال هاد السيركل خصك ديرو نتايا قبل ما تبدا ليكزارسيس خصك تشوف مزيان شنو تيوقع هنايا في السيركل صافي اذا شكون اللي تيتحكم لك في الشعله والطفيه هو هذا البوطون هذا الا كان فيرمي تيوقع ديشارج كوندونساتور تيكون طونسيون اونتر لي بون ديالو زيرو الا كان اوفير تيوقع على شارج كوندونساتور وملي تيتشارج الكوندونساتور طونسيون اونتر لي بون ديالو تيتاوغمونطا دونك لومب تتشعل سي بيان نزيدو نقراو لي دون اذا شنو عطينا هنايا قال لك la figure 1 اللي شفنا قبيلات représente une partie d'un circuit simplifié d'une minuterie constituée de un générateur idéal de tension de force électromotrice E, un interrupteur K, un conducteur ohmique de résistance R, un condensateur de capacité C, un bouton poussoir P qui joue le rôle d'un interrupteur. Il est fermé seulement quand on appuie dessus. يعني انت تتبرك عليه بصبعك. هذاك هو الشعله والطفيه ديال اللومب. Un composant électronique, un composant électronique qui permet d'allumage de la lampe L tant que la tension US chez la composante électronique بحال حاطه واحد الكونديسيون باش تشعل يوقع l'allumage ديال اللامب. Donc qui permet l'allumage de la lampe L tant que la tension UC aux bornes de condensateur est inférieure ou égale à une tension limite US. صحيح؟ يعني أن اللمبة تبقى شاعلة tant que la tension est inférieure ou égale à la tension limite US. نشعل السيركوي حيت السيركوي إلا فهمتيها غادي تفهم تجاوب على لي كيسيون كاين.
إذا le bouton d'abord est ouvert. شنو غادي يوقع؟ لا شارج دو كوندونساتور. الكوندونساتور الطونسيون انتر لي بون ديالو في الاول كان زيرو. حنا تعرفوا بان الكوندونساتور ملي تيكون ديشارجي تيكون الطونسيون انتر لي بون ديالو زيرو. دونك شنو غادي يدير ملي غادي اون اوفر هذا البوطون هذا؟ الطونسيون il va augmenter. دونك غادي يبقى اوغمونتي حتى يوصل لواحد الطونسيون ليميت اللي سماوه هما يو اس. صافي. لا دوغي ملي غادي يطلع الطونسيون ديال الكوندونساتور من الزيرو حتى اليو اس لامب تتكون شاعله. هادشي يحددو شكون؟ الكومبوزون الكترونيك هي اللي محددها. الطونسيون تيتاوغمونطا لامب غادي تشعل حتى توصل يو اس. اون فوا يوصل يو اس اللامب غتبقى شاعله. غير اون فوا يفوت يو اس يكون الطونسيون انتر لي بون كوندونساتور سوبيريور ا يو اس لامب تطفى بسبب هذا الكومبوزون الكترونيك. صافي. نفترضوا بان هذا الكومبوزون الكترونيك ما كايناش. اون فوا الطونسيون تيكبر هنايا انتر لي بون ديال الكوندونساتور اللامب غادي تشعل لك حيت هي الطونسيون ديالها غادي تكون تيتاوغمونطا اون فونكسيون دو تي. صافي. اذا شكون اللي تيحدد لك لا دوغي فوقاش تطفى فوقاش غتشعل اكسيتيرا؟ هو هذا الكومبوزون الكترونيك. صافي. المهم اللي خاصنا نعرفوا من هادشي كامل ان لامب تشعل او كور دو لا شارج دو كوندونساتور. اذا ما حد اليو سي صغر من اليو اس لامب تبقى شاعله. اون فوا يفوت لك اليو اس لامب غادي تطفى. مزيان. اذا هاد الكومبوزون الكترونيك تتحدد لك لا دوغي ديال الشعله ديال هاد اللامب لالوماج ديال اللامب. مزيان. نكملوا هنايا شنو قال لك؟ قال لك on admet que l'intensité de courant électrique à l'entrée de composants électroniques reste nulle à tout instant. مزيان. اذا l'intensité de courant électrique اللي داخله هذاك الكومبوزون الكترونيك زيرو à tout instant. بارتي الاولى قال لك ليتود دو سيركوي ار سي. اذا غادي ندرسوا السيركوي ار سي. الا رجعنا غادي تخدم في السيركوي ار سي. ها هي السيركوي ار سي ديالك. صافي. افترض بان هادشي كاع ما كاينش. هادشي كاين في بارتي 2. اذا دابا تخدم عادي في السيركوي ار سي وغادي يوقع لا شارج ديالاش الكوندونساتور. دونك شنو غادي يقول لك هنايا؟ À l'instant initial t égale à 0, le condensateur est déchargé. On ferme l'interrupteur K, le bouton poussoir P est relâché, figure 1. إذا relâché figure 1, إذا ما باكيش في البوطون. C'est-à-dire غادي يوقع la charge du condensateur. Le condensateur se charge progressivement à l'aide du générateur. On visualise l'évolution de la tension UC au bord de condensateur à l'aide d'une interface informatique convenable. C'est-à-dire غادي ندرسوا la charge du condensateur. وشنو قلنا قبيلات؟ au cours de la charge du condensateur شنو غادي يوقع للبوله؟ البوله غادي تكون تشعل. غتكون شاعل. تمام؟ مزيان. السؤال الاول قال لك montrer que la tension UC vérifier l'équation différentielle UC plus RC dit UC sur dt égale à E. بحال تيقول لك حدد l'équation différentielle établir l'équation différentielle vérifiée par UC. شنو قلنا تنديروا la loi d'additivité des tensions. La loi d'additivité des tensions avec générateur, conducteur ohmique ou condensateur. C'est-à-dire un UC le condensateur plus UR le conducteur ohmique تيساوي لك ال E. وتخدم عادي وتخرج l'équation différentielle. مزيان. قال لك 1 2 déterminer les expressions de A et tau pour que l'équation horaire A facteur 1 moins exponentielle moins t sur tau soit solution de l'équation différentielle précédente. اذا دائما قلنا لك كونستانت كيفاش نحددوا؟ تنديروا الديريفي هذا راه طونسيون US UC هذا راه UC égale à A facteur 1 exponentielle moins t sur tau. غدير الديريفي ديالها وتعاود في l'équation différentielle وتخرج لي كونستانت بحال تخرجوا العدد ديما. مزيان. 1 3 قال لك à l'aide d'une analyse dimensionnelle montrer que tau est homogène à un taux. قال لك montrer ان tau homogène à un taux. دونك حنا تنعرفوا طو غتكون خرجتي ليكسبرسيون ديالها من الكيسيون 1 2. حنا عارفين في السيركوي ار سي طو شنو تتكون تساوي لك؟ تساوي لك الار فوا سي. سيتادير ان الديمونسيون ديال طو هو الديمونسيون ديال ار فوا الديمونسيون ديال سي. دابا خصك غير تعرف شنو هو الديمونسيون ديال ار وشنو هو الديمونسيون ديال سي. الديمونسيون ديال ار غتجيبو من لا لوا ديال دوم. La loi d'Ohm, je te dis que UR est égal à R fois I. Donc, R est égal à UR sur I. C'est-à-dire une dimension de R, ou dimension de tension sur dimension de l'intensité. C'est pour ça que la dimension de C. Nous savons que I est égal à C dUC sur dt, c'est-à-dire que C est égal à I fois dt sur dUC. Donc, la dimension de C, la capacité de condensateur, est la dimension de I fois dimension de le temps sur la dimension de U.
وتعوض كل وحده فيهم ديمونسيون ديال ار وديمونسيون ديال سي كل وحده بالاكسبرسيون ديالها وتسامبليفي ديمونسيون ديال يو مع ديمونسيون ديال يو وديمونسيون ديال اي مع ديمونسيون ديال اي غادي يبقى لك ديمونسيون ديال لو طون c'est-à-dire ان طو a une dimension du temps يعني انها homogène à un temps صافي اذا ديمونسيون ديال طو ديما تساوي الديمونسيون ديال ليكسبرسيون ديالها والاكسبرسيون ديالها هو ار سي c'est-à-dire ديمونسيون ديال طو هو ديمونسيون ديال ار فوا ديمونسيون ديال سي وتخدم عليه مزيان بالنسبه لكيسيون 1 4 قال لك لا فيغور دو représente les variations de UC اذا عطاك UC en fonction de t وعطاك لا طونجونت à t égale à 0 قلنا هنايا جوج ديال الحوايج نخرجوا دائما من لا كورب دو جوز طو هي l'intersection ديال l'assymptote مع la tangente à t égale à 0 اذا طو c'est-à-dire 40 secondes تخرجوا طو وطو مخبع فيها الار والسي الا سولك على الار ولا السي تخرجها من طو دوزيام شوز هو UC في الريجيم بيرمانون يعني في تي لانفيني UC في الريجيم بيرمانون هنايا هي 25 دونك شنو غادي تكون هذيك 25 غتكون هي الاو ديال الجينيراتور اللي شارجا داك الكوندونساتور صافي اذا الاو هي 25 هنايا في الريجيم بيرمانون UC في الريجيم بيرمانون هو او c'est-à-dire 25 فولت صافي وتنخرجوا كذلك الطول اللي فيها الار وفيها السي والسي مزيان قال لك déterminer graphiquement les valeurs de A et taux et déduire la valeur de la résistance R, sachant que la capacité de condensateur est égale à 220 microfarads. Mais إذا déterminer graphiquement les valeurs de A et taux, أنت déjà تكون حددتي الأوتو A normalement تخرجك هي الأو هي الأو دونك الأو غادي تجيبها من UC في الريجيم بيرمانون هي 25 فولت والطو قلنا هي الار فوا سي طو ار فوا سي إذا calcul graphiquement donc l'intersection ديال لا طونجون avec l'asymptote هي 40 secondes. وحنا الطو تعرفوا هي ار فوا سي سي عطيها لك هنايا دونك اون بو ديدوير ار تري سامبل دونك طو ايتيغال ار فوا سي c'est-à-dire ان ار ايتيغال ا طو سور سي غير الميكروفاراد خصك تحولو للفاراد 10 بيسونس موان 6 اذا هنايا بحال اللي تتخدم في السيركوي ار سي عاديه البارتي الاولى عاديه نمشيو للبارتي الثانيه لا بارتي 2 قال لك ديتيرميناسيون دو لا دوري دو فونكسيونمون دو لا مينوتري مزيان durée de fonctionnement du minuterie شنو هي لا دوري اللي غتبقى لومب شاعله هي لا دوري باش تبقى لومب مالها شاعله مزيان قال لك لا دوري nécessaire pour qu'un habitant d'un immeuble arrive à la porte de sa maison et delta t est égal à 80 secondes قال لك شي واحد باش يوصل لدارو خاصو هاد لا دوري هادي 80 سكوند مزيان حنا ملي غادي نشعلو لومب عندها واحد لا ديغي باش تبقى شاعله تقدر تطفى قبل ما يوصل صاحبنا لدارو لابيتو قبل ما يوصل لا ميزون ديالو وبيان تقدر تبقى شاعله هو وصل لدارو دخل وكذا وتبقى شاعله دونك خصنا نريغليو داك اون فا ريغلي داك لا ديغي ديال لالوماج ديال لومب اذا قال لك صاحبنا باش يوصل لدارو خاصو 80 سكوند يعني خاص البوله تبقى شاعله المده ديال 80 سكوند نورمال Donc, de 1, soit TS, la durée à laquelle la tension UC atteint la valeur limite US. علاش جبت لك هاد TS؟ حيت حنا شنو قلنا؟ قلنا بأن البولة غتبقى شاعلة مادام UC, la tension entre les bandes condensateurs, inférieure ou égale à US. ما حد هذا صغر من هذا البولة تبقى شاعلة. مزيان، إذا UC غيبقى يتأوغمونطا en fonction de temps. اذا غادي يحتاج واحد لا دوري باش يوصل يو سي يو اس هنا اذا يو سي خصو يوصل لليو اس غادي يحتاج واحد لا دوري هذيك لا دوري اسمها هما تي اس اذا تي اس هي لا دوري باش يوصل يو سي اللي كان زيرو في الاول غادي يوصل لياش لا فالور ليميت يو اس او كور دو لا شارج صافي اذا هذه هي لا دوري باش يوصل يو اس exprimer US en fonction de E, taux et US. مزيان عندنا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال هي بها غادي نخدموا عندنا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال هي اللي كاينه في الاول هنايا قلنا الا تكون هي الاو والطو تكون هي الار سي دونك يو سي السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال هذه هي يو سي تتساوي لنا او فاكتور 1 موان اكسبونسيون موان تي سور صافي الا عوضت يو سي بيو اس تي غادي تولي تي اس اذا غادي تولي ليكسبرسيون ديال السوليسيون في الاول كانت عندي يو سي تساوي او فاكتور 1 موان اكسبونسيون موان تي سور طو دابا غادي نعوض اليو سي باليو اس الا عوضت اليو سي باليو اس خصني نعوض لانستون تي بتي اس
غادي تولي لك السوليسيون هو يو اس ايكال او فاكتور 1 موان اكسبونسيون موان تي اس سور طو. صافي مزيان. ومن بعد شنو غادي ندير؟ غادي نخرج تي اس. اذا يو اس ايكال او فاكتور 1 موان اكسبونسيون موان تي اس سور طو، غادي نخرج منها شنو؟ تي اس. اذا باش تخرج تي اس بيان سور يو اس سور او وهذا، وتخلي الالام باش تحيد ليكسبونسيال اكسيتيرا وتخرج التي اس ديالك. كاينه غير شويه، خصك شويه د الماط وصافي. وغادي تخرج لك في التالي en fonction de E et taux US. مزيان. 2. قال لك sachant que US est égal à 15 volts, montrer que la lampe, elle, s'éteint avant que l'habitant de l'immeuble n'arrive chez soi. arrive chez soi. مزيان. قال لك إلا كان US est égal à 15 volts, قال لك بين بأن لا لامب تتطفى قبل ما يوصل صاحبنا لدار. إلا كان US 15 فولت بين بانها تتطفى قبل ما يوصل للدار. اذا سيتادير شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبوا داك التي اس اللي لقينا في كيسيون دو 1. خصنا نحسبوا التي اس. الا لقينا التي اس صغر من دلتا تي اللي كاينه هنايا، سيتادير ان لومب تطفات قبل ما يوصل صاحبنا للدار. علاش؟ حيت في هاد لانستون تي اس راه وصل يو سي الطونسيون ليميت يو اس، وحنا قلنا يو سي ملي تيوصل يو اس البوله شنو غادي دير؟ غادي تطفى. صافي. اذا خصنا نحسبوا التي اس ونقارنوها مع دلتا تي، خصنا نلقاوها انفيريور. تي اس خصنا نلقاوها انفيريور دلتا تي، حيت صاحبنا باش يوصل لدارو خاصو 80 سكوند. تي اس هي المده باش تبقى شاعله لومب. الا كانت المده اللي باش شاعله لومب تي اس صغر من دلتا تي، يعني ان صاحبنا ما غاديش يوصل لدارو، يعني ان البوله غادي تطفى قبل ما يوصل لدارو. وهادشي اللي قال لك مونطري. هو انت عندك ليكسبريسيون ديال تي اس في الكيسيون دو 1 اون فونكسيون د هادو كلهم كاينين. دونك يو اس هي 15 فولت. صافي. غادي دير الكالكول، غادي تلقى التي اس صغر من 80 سكوند، سيتادير ان صاحبنا ما وصلش لدارو، يعني ان البوله s'éteint avant que l'habitant de l'immeuble n'arrive pas chez soi. يعني مازال ما وصلش لدارو. مزيان. قال لك 2 3 قال لك déterminer la valeur limite RS de la résistance de conducteur ohmique qui permettra à l'habitant d'arriver chez soi avant que la lampe s'éteigne. On considère que les valeurs de CE et US n'ont pas changé. قال لك حسب شحال خاصها تكون RS، يعني الريزيستانس ديال الكوندكتور اوميك باش لابيتون يوصل لدارو والبوله ما تطفاش. يعني يوصل لدارو البوله ما تطفاش، وهذا هو لوبجيكتيف نورمالمون. خص البوله ما تطفاش حتى يدخل صاحبنا لدارو. شحال خاصها تكون ار اس؟ علاش مشاو لنا الار اس نورمالمون علاش مشاو لنا الار اس؟ اذا في الكيسيون دو 2 اكتشفنا بان البوله تطفات قبل ما يوصل صاحبنا لدارو، سيتادير ان هاد التي اس هذه خصنا اوغمونطيوها، خصها تكبر. و التي اس عندها علاقه باش la charge de condensateur, c'est-à-dire augmenter la durée de charge de condensateur. Et pour augmenter la durée de charge de condensateur, on va la constante du temps taux. Et pour نلعبوا على la constante du temps taux, خاصنا نلعبوا على R ou S ou la capacité C. C'est-à-dire on va jouer sur la résistance de conducteur ohmique. Donc la résistance de conducteur ohmique ça augmente. كل ما كبرات غادي تكبر لي طو la constante du temps. ولا كبرات لا كونستون دو طون، سيتادير ان لا شارج دو كوندونساتور غادي ياخذ واحد المده طويله، سيتادير ان البوله غادي تشعل واحد المده اللي هي كبر. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ عندنا ليكسبريسيون الاولى ديال تي اس اون فونكسيون هادو كاملين. اذا باش يوصل صاحبنا لدارو خاص تكون تي اس ايكال دلتا تي. صافي. باش يوصل لدارو والبوله شاعله خاص تكون هاد التي اس تساوي دلتا تي اكزاكتومون، باش غير يدخل لدارو البوله غادي تشعل. حيت الا وصلنا للتي اس البوله غادي تشعل، غادي تطفى. دونك ليكسبريسيون ديال تي اس هي هذه في الكيسيون دو 1. غادي نعوضوا تي اس بدلتا تي، ولكن قبل خصنا نقولوا بان لا دوغي qui permet l'habitant d'arriver chez soi خاص يكون دلتا تي ايكال تي اس. ونعوضوا دلتا تي هنا بتي اس صافي، ونخرجوا شنو؟ ونخرجوا طو. ومنين نخرجوا طو من تما غادي نحددوا الار اس.
نتما غادي نحددوا ار اس حيت طو تساوي سي فوا ار اس. دونك ار اس اي ايكال ا طو سور سي ونخرجوا من تما الار اس ديالنا. وغتكون هي الار اس باش يوصل صاحبنا ديالش لدارو قبل ما تطفى له الضوء. مزيان. اذا نتمنى تكون واضحه الفكره هنايا. اذا بالنسبه للسوليسيون ديال هذا ليكزارسيس قال مونطري كو يو سي فيريفي ليكواسيون ديفرونسيال. دونك غنديروا لا لوا داديتيفيتي دي تونسيون يو سي بلس يو ار ايت ايكال ا او وغادي نوضحوا في هذه المشكل. قال لك ديتامين لي زيكسبرسيون دو ا اي تو قلنا غادي نديروا الديريفي ديال السوليسيون نعوضوا في ليكواسيون ديفرونسيال. قلنا بالنسبه ل ا غتخرج كي او اي تو ايكال ا ار فوا سي. قال لك الي د لاناليز ديمونسيونيل مونطري كو تو اي هوموجين ا ان طون. قلنا الديمونسيون ديال تو تساوي الديمونسيون ديال ار في الديمونسيون ديال سي. الديمونسيون ديال ار هي الديمونسيون ديال او على الديمونسيون ديال اي، والديمونسيون ديال سي هي الديمونسيون ديال اي فوا الديمونسيون ديال لو طون سور الديمونسيون ديال او، وتسامبليفي غتخرج لك الديمونسيون ديال لو طون. سيتادير ان طون ا اون ديمونسيون دو طون. مزيان. بالنسبه لهاد لا كورب هذه قال لك خرج الاوتو. قلنا الا هي الاو هي اليو سي في الريجيم بيرمانون هي 25 فولت، اوتو قلنا هي الار فوا سي، ولكن قال لك غرافيكمون ستادير لانترسيكسيون ديال لا طونجونت افيك لاسيمبتوت هي 40 سكوند. مزيان. وحنا تعرفوا طو هي ار فوا سي، دونك ار هي طو سور سي. ودير الكالكول ديالك خاصها تخرج لك الار هي 1,82 10 sa puissance 3 كيلو اوم. 1,82 10 sa puissance 3 كيلو اوم. البارتي الثانيه اللي هي شويه فيها خصها شويه العقل. اذا قال لك سوا تي اس قال لك اكسبريمي تي اس اون فونكسيون هذا. اذا ترجع ليكواسيون السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال. قلنا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال هي يو سي est égal à e facteur 1 moins exponentielle moins t sur tout. Lorsqu'on remplace UC par US, on va remplacer T par TS. وتدخل ln وتخرج من تما TS. إذا TS ما تخرج لك هي طو اللي هي الار فوا سي، ln ديال E sur E moins UC اللي هي اليو اس. صافي. إذا TS شنو غتساوي لك هي الار سي يعني طو ln ديال E sur E moins US. قال لك sachant que US est égal, قال لك montrer que l'homme s'étend avant de l'habitant de l'immeuble n'arrive chez soi. اذا غادي نستعمل ليكواسيون اللي خرجتنا في الاول تي اس، سيتادير غادي نحسبوا تي اس غادي نعوضوا يو اس ب 15 هذه او وطو راه كاينين، دونك غادي نعوضوا يو اس ب 15 ونحسبوا تي اس خصها تخرج لنا صغر من 80 سكوند. اذا ملي غادي دير الكالكول ديالك غتخرج لك 36,56 سكوند، c'est-à-dire inférieur à 80 secondes, c'est-à-dire un l'homme s'atteint avant de l'habitant de l'immeuble n'arrive chez soi. Pour la troisième question, قال لك déterminer RS باش يوصل صاحبنا avant que l'homme s'éteigne. C'est-à-dire هنا شنو غادي دير؟ غادي نرجعوا ليكسبرسيون اللي خرجت لنا في 2 دائما في 2 رجعنا ليها و 2 3 رجعنا ليها. Donc TS en fonction de هذا الشيء كامل. Donc pour que l'habitant arrive chez soi خاص يكون عندك TS égale à delta T. C'est-à-dire هذه الاكسبرسيون اللي خرجت لك في 2 غتعوض TS باش بدلتا T وشنو تخرج؟ غتخرج طو. علاش غنخرجوا طو؟ حيت هو سولنا على لا ريزيستونس دو كوندكتور اونيك. صافي. الا خرجتي طو غادي دير طو ايكال ار اس فوا سي وتخرج من تما ار اس هي طو على سي، والسي عندنا ديجا سي. اذا ملي غادي دير الكالكول ديالك غتلقى بان ار اس خصها تكون 400 كيلو اوم. خصها تكون 400 كيلو اوم باش تكون طو كبيره، باش تكون هاد تي اس تساوي دلتا تي. اذا نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو ان شاء الله. اذا نتلاقاو في الفيديو الجاي. تبارك الله.